هيا كاع كاع، هيا هيا هيا، اروح اروح اروح، هيا هيا هيا. كي تحبس الموسيقى ريح هو، كي تحبس الموسيقى ريح هو. شو الاغنية خلصت الاغنية. هرستها ولد عمي. الاغنية خلاص. شو مازالك تشطح؟ هذه على بالك احنا بكري tellement الاغنية تاع نصر تاثر عليك، الدي جي كاع يحبسها تقعد 5 minutes في ودنك. اي تقعد ترقص. راكم جماعة بكري، راكم على بالي هنا غير كبار. نصرو خويا les fans تاوعك الله يبارك عليهم، بصح كاع مربي ال moustache مازال ما فهمتش انايا. على بالكم بكري كي كان وقت نصرو شباب وكان كنت في عرس ولا تكون ترقص، tellement تاثر عليك الاغنية تاع نصر وتخرج كاع من الصاله وتقطع الطريق قاطع كاع، وتجي غادي عند الحومه هذيك اللي تبغيها حتى يقدموك خوتها يقتلوك بالضرب. عاود يولي نصر خويا درت لنا مشاكل. شوف انا عندي واحد جاري يموت على الاغنية تاعك هذيك، كي نشوفك عمري نولي نعرق. هبلنا بها في الحومه كل يوم يجي تحت دارهم، كي نشوفك عمري نولي نعرق. عندي جاري كي يسود لها، قال اخويا غدوه على 9 ونحكوا لك ظهرك وروقي الناس. صافي خويا باين نفهم غير حاجة واحدة انا، شا بينك وبين البحر، بحر الطوفان ما بقاش لامان في بحر الحب. انا كنت حاسب كاين غير البحر الابيض المتوسط وسيدي فرج. الله يخلف على نصرو خويا اكتشف لنا البحوره، صافي قلنا على نصرو. سأل حاجة قال لي هبلتني، les chanteurs دروك راهم بال série، بلال الصغير، حسني الصغير. شوف نصرو tellement هو ال meilleur، خرجت غير حبه في ال série، كاين غير نصرو مكان كاع يخرج نصرو الصغير مكان. عباكم même les chanteurs ولو كيما ال pointure تاع les Adidas، كيما تدخل عند امين 31، نادر 22، هشام 44. انا خاطره دخلت ديسكوتا قلت له خويا عطيني الشاب امين، قال لي quelle pointure ودنك، قلت له 31، قال لي هاك امين 31 اخويا. وانا اللي دخلت كنت داير معايا خويا صغير، قال لي هذا pointure صغيرة، قلت له قال لي هاك دير لعمو يزيد يحرج بيه بلا ما سقعها على عمو يزيد. شو انا كاينه واحد الاغنية سمعتها مازال ما فهمتهاش، تقول ويلي ويلي مانيش نرقد الليل. شكون يغنيها؟ جابوني هذاك. يغني بالعربية هذا جابوني؟ لا كادر جابوني. صاحب لونيس صاحب نصرو سفيقه حارة على كادر جابوني. صح والاوركستر تاعو ولا من هيك بالك؟ سامحونا خوتي كاش حاجة وما قلت والو ولا. بصح انا الحاجة اللي ما فهمتهاش، حنا على راهي شكينا، ما راهش يرقد اللي يدير لا سياسي يقيل على راهي شكينا خويا. ولا ما شكيت انا كاع يخدم agent sécurité. عباكم في العراس بكري tellement كانت النية وكاع كنا نرقصوا بصح ندو l'espace، تقيس ال 11 واحد من وتدي l'espace تقعد دير كيما هاك. بصح كيما دروك راهم يرقصوها كاع على حساب الفيسبوك سناب شات غير هاك يرقصوا. والغنى حنا الجزائريين كي تكون غنية شابه غير هي تقعد دور. خرجت انا في العرس تاع خويا، خرجت غنية تاع بلال صغير تاع انا نصلي وانت من مورايا، قعدت غير هي الدور. خرج لهم بلال صغير قال لهم بيقوم بكم الليل انا خوتي. قال لهم ها عيطوا الكادر الجابوني ما راهش كاع يرقد الليل. عباكم tellement هذيك الغنية السيدي دار بزاف، انا نصلي وانت يا من مورايا سيمانه وهي الدور. السيدي كي قلعوه لقاو فيه علامة سجود داخل، طاب من الدورات يا ولد عمي. في وقت العرس قعدت نرقص، تشت واحد يرقصوا دايرين اغنية تاع نصر تاع ما بقاش لامان في بحر الحب، لقيت واحد يرقص ويدير كيما هاك، قلت له خويا مالك؟ قال لي راني ناجي صاحبي راني ناجي. عاود قدمت لقيت واحد يرقص داير la bouée هنايا، قلت له خويا مالك؟ قال لي راني غادي نعوم اليوم جيت تلفون تفيقه حارة على نصرو، هذه في خاطر نصرو. غادي نزيدك واحدة نصرو، انا والله دارنا كاع les fans تاوعك، عباك في العرس تاع خويا كنا نطقوا غير الغنى تاعك، وباك كي يسمع الغنية تاعك دخل قاعد يرقص ويدفل. قلت له با مالك؟ قال لي ولدي بديت نسخن وخر عليا، بديت نسخن وخر عليا. وانا عندي خويا كي تزوج مرته tellement سمينه. نصر خويا حنا في العادة تاعنا كي تروح تخطب نقرا سورة الفاتحة، انا الامام كي شاف مرت خويا قرا 60 حزب direct ما بغاش كاع يحبس. Déjà خويا نهار اللي راه واحد يدير العقطه وال titre تاع سكنه قالوا له خويا انت راك بايت سكن نتايا عليها ونشيتي. عباك خويا كي دمرت على البحر كي ريحت. تم كثرة المكياج قاعد تبان كيما عروسه البحر، ضربت غطسه وتخرج لها عتروسه البحر normal. Merci beaucoup. اسمع، اروح اروح اروح، خوك كبير عليك هذا؟ إيه، سكاتش هذا خويا. لا لا لا، خوك كبير عليك، اليوم راك بايت برا.